السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله يا ربي بحول الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم حريشات في المقله، حريشات صغيورين في المقله بالطون والفرماج ومنكهين بالزعتر اللي كيجيو بنان بزاف ولذاذ. كنتمنى انكم تجربوهم. شوفوا كيفاش كيجيو هشاش، كيجيو غزالين. ندوزو على بركة الله المقادير وطريقه التحضير. عندي 500 غرام ديال السميده، وعندي واحد الكاس ونص ديال العنبه ديال الماء، نقدروا نزيدو شوية. عندي نص كاس ديال الزيت ديال كاس العنبه، عبار كاس العنبه، انا هنا غادي ناخذ غير نص كاس. عندي واحد المعلقة صغيرة ديال الملحة، واحد المعلقة صغيرة ديال الخميره ديال الخبز ديال العجينة، ومعلقة صغيرة اولا خميره ديال 8 غرام ديال خميره الحلوة، وشوية ديال الزعتر والفرماج. انا هذا كان عندي في المجمد. وغنزيد واحد المعلقة صغيرة ديال العسل حتى هي، والطون سنيده اولا العسل، انا درت العسل والطون. هنا انا كنغربل داك الخنيشه ديال الخميره ديال الحلوة 8 غرام اولا 7. درت الملحة، الخميره ديال الخبز، وداك المعلقة ديال العسل، وكنزيد هنا الزيت، داك نص كاس ديال الزيت. اللي بغى يخلط ما بين الزبدة وزيت يخلط. درت الزعتر والطون اللي صفيته من الزيت. اللي بغى يخلي الزيت يخليه، ولكن ينقص شوية من الزيت، من داك نص كاس ديال العنبه ينقص شوية، حيت داك الطون فيه الزيت صافي. وكنبسبسو غادي نبسبس مزيان، وكنحاول نفرتت هذاك الطون باش ما يبقاش غير في بلاصة وحده. وغادي نزيد الفرماج. انا عندي هنايا كيف قلت لكم كان عندي في المجمد باقي شوية شاد، باقي شوية قاصح يعني جامد. وصافي دخلت هنا كلشي. ودابا غادي نزيد الماء. انا كندير غير عيني ميزاني، ولكن دخلت واحد الكاس، كاس ونص ديال العنبه، كاس ونص وشي حاجة زايدة على النص ولا صافي. وكنجمع غير بالاصابع ديالي، ما كندلكش كيف الحرشه يعني معروفة. وصافي هنا جمعت كلشي. من بعد ما جمعت العجينة ديالي كناخذ كويره بحال هكذا وغادي نقرصها. فانا غادي نستعمل هاد المغطيه ديال الشوكولا، كتعجبني كتجيني حسن. وصافي كنبقى ناخذ كويره ديال العجينة وندوزها في السميده ونحطها في ديك المغطيه ونقادها. وصافي وهكا غنستمر حتى نكمل كاملين وعاد نبدا نطيب. كيوجدوا بسرعة صراحة. وهنا كانت عندي المقله سخونة وبديت كنطيب الخبيزات ديالي. كنخليوها حتى كتحمر على الجهة التحتانيه وعاد كنقلبوا. وصافي وكنبقى نقلبوا على هاد الجهة وعلى هاد الجهة، على جوج جهات حتى كطيب مزيان، كيتحمروا يعني. وكنحيدهم. وصافي هكا غنستمر حتى نكملهم بالطياب كاملين. وهنايا هما فاش كملتهم كاملين، شوفوا كيفاش كيجيو زوينين بزاف. ما نقولكمش الريحة طالعه ديال الزعتر مع الطون، وهذه جاية الريحة واعرة، وكيجيو بنانين بزاف. كنتمنى يعجبوكم. وصافي وحتى لهنا الفيديو سالا. وغنقول لكم مع السلامة والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله. وعافاكم الله يخليكم، نتمنى انكم تبقاو تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وتشوفوا فيديوهات الاخرين، ترجعوا للقناة وتشوفوا الفيديوهات الاخرين. الله يخليكم باش نكمل هذيك 4000 ساعة. المشتركين الحمد لله راه درت 10000، بصح السوايع اللي ما بغاوش كاع يكملوا ما بغاوش يجتمعوا لي داك 4000 ساعة. كنتمنى انكم تبارطاجيو مع الاهل والاصدقاء ديالكم، والله يخليكم عافاكم. كيف قلت لكم بقاو تشوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، وهكا باش نكمل هذيك 4000 ساعة، باش ان شاء الله نزيد نديرو شي حاجة زوينة في القناة. يلا وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعة والمشاهدة، والى فيديو اخر ان شاء الله بحول الله، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء ومع السلامة. وشكرا لكم بزاف مرة اخرى. يلا مع السلامة.